على كل شيء صيفي، ومن ضمنهم هذه البيجامه اللي انا لابستها اللي تكون بهذا الشكل كلش حلوة ومريحه. وهذا الستاند كل اللي قدامكم هم عليه خصم 20%. خليني اشوفكم هذه البيجامه ال cut اللي تكون بهذا الشكل، شوفوا الجمال مالتها. سعرها قبل 17 وربع وبعد الخصم صار 13,750، وكل القياسات متوفره. وهسه خليني اشوفكم فكرة البيجامه مالتها، كلش حبيتها. تكون بيها چاكه منها، الجمال مالتها كلش حلوة. اتوفرت عندنا بهذا اللون. خليني اشوفكم هذا الموديل الثاني همينه، الخامة مالته كلش حلوة باردة. وهذه البيجامة، ونشوف بعد الموديلات الثانية المختلفة. بعد البيجامة مالتهم جايهم كلش حلوة ومريحة. طبعا هذا الستاند يحتوي على طرحات مختلفة، مثل ما قلت لكم كل القياسات متوفرة بأي موديل حابين انتم تحجزوه. هذا الشكل، وعندنا هذا اللون. هذا اللي انا لابسته بهذا اللون، وهنا عندنا اللون الازرق مالته مثل هذا اخر موديل. هذه البيجامه بهذا الشكل. اذا حبيتوهم اكيد تقدرون تطلبوهم من خلال الاونلاين او زورنا بموقعنا كرادة داخل.